لي 60,000 اليوم في رادس دزوا معاكم، حسيتوا رواحكم بالحق. انا ريتكم كي دخلتوا في l'échauffement من الاول، شفت عباد اللي تحس بالحق الوطنية اليوم. شنو كان ناقصنا زاده مع بعض 60,000 هذوما، البونتو اللي بجد يفرحنا في العيد اكثر، شنو ناقص كان؟ والله صحيح، ظالي ثم حاجة روح في ال stade، surtout كي نشوفوا الجمهور نتاعنا واقف يشجع فينا jusqu'au bout. نتصور انه احنا زاد ما بقيناش، الناس الكل كانت solidaires، الناس الكل كانت engagée، عطات ما عندها 200%. نتصور زاد ممكن كان يغيب surtout réussite، لقينا قدامنا gardien اللي هو في forme، الماتش بزاف. ان شاء الله réussite هذه تكون موجودة في كاميرون، ان شاء الله نجيبوا الترشح. شفناك في ال première mi-temps تقلقت شوية كي هبطت على اليسار، في الاخر ال mi-temps ريتك تقلقت انا، فما ال coach عاود il a repositionné deux trois fois، علاش؟ لا بالعكس، هذه داخله في الامور الفنيه. mais c'est pas ال poste اللي تحبه après tout امين. surtout كي نعملوا وقتاش انا نميل، وقت اللي يكون صابر surtout يكون هو معناها عملنا اكسيون يكون بعيد على البلاصة نتاعو، هذاك لازم، surtout هذا شيء يظهر solidarité في ال groupe. ان شاء الله بالتوفيق ان شاء الله. يعيش كامل.